ممكن أسمعك يعني. سمعنا. انا والله بقول ادعموا دار الايتام والارامل والناس المساكين ديل تدوهم ملابس للعيد. اللبرة كيف ما بعرف. جمعة مباركة. علينا وعليك. اسمك منو؟ الاسم محمد علي. رمضان ده يعني شهر خير وبركة. بتعرف ليلة القدر؟ بعرفها. يا زول. والله. بتيجي 200 في 27 رمضان إن شاء الله في سورة ليلة القدر ذاتها. رمضان ده شهر خطر، يعني العقوبة فيه من فوق. أجمل حاجة في رمضان يعني دي نحمد عليها ربنا شديد يعني. في طلبة بيكون ما عندهم قروش فطور. والله في. من وين؟ أنا من صحافة. رمضان انا بنصح الشعب السوداني والحكوميين والجمهوريين انت حتى لو مشيت تواصل زول ما بتخسر غير حق المواصلات، لانه ما دار لك وجبة في الشارع، ما عايز مويه، ما عايز كده، ما عايز كده، التواصل بيكون سهل يعني. صح. وشهر يعني خيره كثير يعني وافر. قالوا يوم 27، ليلة 27. في جائزة مقدمة من القناة. قول الهدية يا ربنا يكثر من امثالك كمان. كانت حلقتنا الليلة إن شاء الله، وانتظرونا في الحلقة الجاية.